صرا حريق كبير وانفجار كبير في وهران في واد تليلات، وين malheureusement بهذاك الانفجار والحريقه صراو بزاف les blessés. كي وصلوا les pompiers كانت كاينه حريقة و masse électrique في ال compteur تاع ال bâtiment. المهم النار لهبت بالخف وطلعت في الديار، منها صرا explosion كبير. الحصيلة حتى لدروك كاين 23 اصابه، منهم الرجال ونساء، وزيد منهم 6 من الاعوان تاع الحماية المدنية. تم جاو وداوهم للمستشفى المحلي تاع وهران. من الحريقه هذيك كيما قلت لكم صرات explosion tellement اللي كان قوي وكبير. الحيط اللي جاي على برا على واحد الزوج تاع الديار، على واحد الزوج تاع appartements طاح. وعلى حسب ما راهم يقولوا اخر المستجدات باللي هذاك الحريق طفاوه، وان شاء الله نقعدوا عند هذه الحصيلة تاع الاصابات، ما كاينش اكثر ولا كاين حاجة grave ان شاء الله. مع هذا ربي يشافيهم وربي ينجيهم، وان شاء الله ربي يحمي رجال تاع الحماية المدنية. مع هذا تهلاو في روحكم، ما تنسوش تدعوا لهم. السلام.